السلام عليكم. النهارده زي ما وعدناكم قبل كده في فيديوهات سابقه ان احنا هنصلح مع بعض عطل الموتور. قبل كده صلحنا عطل الكنترول ثاني ستار اللي هو الكنترول دوت. كان في عطل باور، وقلت لكم ان شاء الله في حلقه جايه باذن الله هنصلح مع بعض عطل الموتور اللي هو بيبقى جاي من مديول. النهارده هنخوض مع بعض تجربه صيانه عطل الموتور في المكنه الثاني ستار، وده عطل مهم جدا جدا ومن الاعطال الشائعه جدا في الكنترولات ديت. هنعرف مع بعض خطوه بخطوه ازاي نصلحه وازاي نخوض في صيانته ونطلعه يشتغل معانا من اول مره ومنتهى البساطه ومنتهى السهوله. اهلا بكم في قناه سوبر فري انرجي. برحب بيكم وبتمنى ان انتوا تشتركوا في القناه وتدعموا زر الجرس عشان يوصلكم كل الفيديوهات الجديده. وان شاء الله بوعدكم باني هنزل سلسله كبيره من صيانه جميع انواع الكنترولات بوكس لجميع انواع المكن بجميع المجالات. طبعا احنا النهارده هنصلح مع بعض كنترول بوكس المكنه الثاني ستار ديت. احنا النهارده هنقوم بفك الكنترول ونطلع البورده ونبدا صيانه الجزئيه بتاعه الموتور. طبعا احنا هنفك دي هنا بيتفك مسمار، ده مفك عادة بنفك بيه المسمار. هنفك الغطا بتاع الكنترول بوكس علشان نفك البوردة علشان نقوم بصيانتها ونصلح العطل بتاع الموتور. طبعا عطل الموتور دوت لما بيضرب، انا عايز اقول لكم على كذا نقطة فيه هنبدأ مع بعض فيها واحدة واحدة واحنا بنصلح البوردة. هنبهكم ليها واقول لكم عليها لازم نعملها وناخد بالنا منها. تابعوا الشرح للاخر عشان تستفيدوا، لان كل خطوة في الفيديو مهمة جدا، واي خطوة هتنساها ممكن تعمل غلطة ممكن تؤدي الى ان البوردة ما تشتغلش معاك وتخسر شغلك اللي انت عملته. طبعا احنا النهارده دلوقتي انا كده فكيت البوردة. ده المديول. طبعا المديول دوت شركة مستوبيشي هي اللي عاملاه، شركة يابانية وله رقم. الرقم بتاعها هحاول اجيبه لكم دلوقتي. طبعا الرقم ده كل مديول له رقم. طبعا الرقم دوت هجيبه لكم اهوت. هحاول كده اجيب الكاميرا عليه اهو. BM20C اهو، BM20CSG060. طبعا المديول دوت هو ده اللي بيشغل الموتور بتاعه 3 فاز. في طبعا هنا مع المديول في الفوتوكابلر اللي هو دوت. الفوتوكابلر دوت عبارة عن 6 فوتوكابلر لازم نغيرهم مع المديول. ليه بقى بنغير 6 فوتوكابلر؟ احنا دلوقتي هقول لكم بعدين. دلوقتي احنا هنقيس كده المديول. المفروض ان الثلاثة فاز اللي هم بيخرجوا الموتور اللي هو الازرق والابيض والاحمر، دول ال3 فاز اللي بيخرجوا الموتور. المفروض ال3 فاز دول ما يقيسوش خالص على الافوميتر في وضع الديود. يعني دلوقتي كده حاطط على وضع الديود وبقيس، المفروض ما فيش اي قياس نهائي. ده كده المديول يبقى سليم. لكن لو في اي قياس معناها ان المديول بايظ. دلوقتي انا عندي كده بقيس ادي فردتين واداني قياس على ان 437. هنقيس تاني. طبعا دول 6 فوتوكابلر اللي انا قلت لكم عليهم، دول هيتغيروا ودول مهمين جدا انهم يتغيروا. ليه؟ لان كل واحدة من الفوتوكابلر دي بتشغل جزئية في المديول. وطبعا المديول لما بيضرب بوابات بتاعته اللي هي المخارج، يحصل شورت في الداخل المديول فبيضرب الايس هادي. طبعا هم مش كلهم بيبقوا ضاربين، بس يستحسن احنا نغير ال6. ليه؟ لان اثناء ما بيضربوا مش بيضرب واحد، بيضرب 2 بس الباقي بيكون ضعيف. يعني معنى كده ان لو اي حمل زيادة ممكن يضرب ويسبب لنا برضو مشكلة انه ممكن يتلف لنا المديول. عشان كده بنغير ال6 دول مع المديول، نغيرهم 6 جداد ونريح نفسنا. ليه؟ علشان نضمن ان شغلنا يطلع مظبوط.
احنا قسنا دلوقتي المديول وطلعت فيه مقاومة زي ما انت شفتوا مع الافوميتر، ادانا قوم مع الافوميتر، معناها ان المديول. طبعا دي بوردة تانية برضو ضربة مديول، هنقيس كده عشان اوريكم برضو مرة تانية. هنا بقيس النقطتين اللي هما ايه، في اي نقطتين في خارج التلاتة فاز بتاعه، اللي هو الاحمر والابيض والازرق. انا هقيس كده الاحمر والابيض، خدوا بالكم على الافوميتر. حاول كده اوصل بس لان شغال بايد واحده، بصور بايد التانية اشوفه اهو. اداني على الاوم زيرو زيرو تلاتة اوم. دي معناها ان ما في ان المديول ده هو المفروض ما يدينيش اي قياس نهائي، المفروض ما فيش اي قياس نهائي. بقيس اهوت شوفوا، هقيس الفردة التانية اهو، ده شورت، معناها ان المديول ضارب. بص كده لحظة واحدة اهو، بصوا انا كده بقيت اهو، برضو نفس القياس 3 اهو، معناها ان المديول ده بايظ. تمام اهو، حط كده على النقطتين، بصوا ادي 0 0 0 3. المفروض ان مفيش اي قياس خالص، انا حاطط على وضع ايه، وضع إيه؟ الديود. تمام. طبعا دي المقاومة الداخلية بتاعت السلك، بتاعت سلك الافوميتر، المفروض ان هو 0 اوم. تمام اهو، شايفين انا بفضل الازرق مع الابيض بيديني قياس 0 0 0 3، يعني معناها ان مفيش مقاومة، المقاومة 0 شورت. طبعا لو حطيت طرفين الافوميتر على بعض هيديني نفس القياس، معنى كده ان المديول بتاعي بايظ. طبعا المديول اللي واصل في البوردة مع الفوتوكابلرات الستة اللي احنا قلنا عليهم دول هنغيرهم. الفوتوكابلر دوت رقمه ايه 4506، الرقم بتاع المديول ده مرة تانية ايه 4506، الرقم قصدي الفوتوكابلر 4506 ايه 4506. هحاول اجيبه لكم بالكاميرا، هو بس الرقم صغير قوي لكن انا هبينه لكم، هحاول ابينه لكم كده ايه 4506. تمام. طبعا دول 6 فوتوكابلر لازم يتغيروا مع المديول. هنوريكم بقى ازاي هنفك المديول دوت، وازاي هنطلعه من البوردة من غير ما نأثر البوردة انها تتأثر او انها تبوظ من الفك. طبعا ده المديول زي ما انا قلت لكم قبل كده، المديول دوت BM 20 CSG 060. تمام. طبعا المديول دوت بنشتريه، هو ثمنه تقريبا حوالي $40، يعني بيعمل حوالي بتاع، يعني مش مشكلة بالمصري كام، بس هو ثمنه $40. طبعا عشان كده انا بقول نغير 6 فوتوكابلر معاه، لان اي فوتوكابلر بايظ او هركبه قديم ويكون بايظ مع مديول جديد هيضرب لي المديول، او هيضرب لي بوابة في المديول، هخسر المديول بسبب فوتوكابلر ثمنه مثلا 10 جنيه. فيبقى مفيش داعي ان انا اغير 6 في كل الفوتوكابلر دول وبريح نفسي. تمام. فاحنا دلوقتي وكمان هوريكم دلوقتي ازاي هنفك المديول. دي دايرة الباور بتاعتنا، طبعا دايرة الباور سليمة، وبعرف منين ان المشكلة في المديول مش في الباور، لان لما المديول بيضرب بيعمل شورت كأنه الباور ضارب، بس انا عندي هنا شايف الباور سليم مفيش فيه اي مشكلة خالص. انا عندي هنا في ترانزستور وكمان موسفت بقيسه، اذا كان الترانزستور ده الموسفت ده كويس معناها ان دايرة الباور سليمة 100%، وان المديول هو بس اللي ضارب. شوفوا كده الباور بتاعي نضيف وسليم مفيش فيه اي مشكلة خالص، فمفيش عندي مشكلة في الباور.
ولو اني انا لو قست دلوقتي على دايره الباور هلاقي برضو في شورت. ليه؟ لان المديول واصل بالخط الرئيسي للكهرباء بتاعه الباور. فطبعا انا بقيس النقطتين الثلاث نقط دول اللي هم بتوع الموسفت، بلاقيهم ان هم مقاومتهم عاديه خالص، مفيش فيهم اي مشكله. معنى كده ان الباور سليم، مفيش اي مشكله خالص في الباور. ف يعني انا شغلي كله دلوقتي هيكون في المديول. دي المقاومه، ده الموسفت اللي انا بقول لكم عليه، اللي هو كي 2700. ده لما بيكون الباور فيه مشكله بيضرب، وبيضرب معاه المقاومه الحراريه اللي هي بتبقى راكبه في البودي بتاع الكنترول. فطبعا الموسفت ده انا قسته وسليم. طالما سليم يعني المقاومه الحراريه سليمه اللي هي راكبه في البودي، اللي هي قيمتها 160 اوم على 40 واط. فكده انا الباور بتاعي مفيش فيه مشكله خالص. انا دلوقتي كده كل شغل هيبقى في ايه؟ هيبقى بس في المديول وفي الفوتوكابلر. تمام. دلوقتي بقى هنبدا نفك بقى المديول. طبعا المديول انا جربت طرق كتير لفكه، ولقيت ان احسن طريقه ان انا اقصه. طبعا انا بقصه يا اما بقطر او بمقص، لان اثناء فك المديول بالاطراف بتاعته ديت لازم تشفطها بشفاط يكون قوي، ويكون مكوى عاليه علشان تقدر تفك الاطراف ديت وتطلعها. انا عندي المديول ده بايظ، فانا ما يهمنيش المديول، انا كل اللي يهمني ان اطلع البورده سليمه. اما المديول خلاص، المديول ده بايظ انا هرميه، ولكن انا يهمني المديول، انا يهمني قصدي البورده. فانا هقص كده علشان احرر المديول، لان انا المديول دوت فيه مبرد، واثناء ما انا بلحم او بفكه المبرد بيسحب السخونيه بتاعت المكوى، فبالتالي اللحام بيكلكع اثناء الفك، فما بيتفكش على طول. فبالتالي الخطوط وانت بتفك، هي البورده اصلا مطبوعه من فوق ومطبوعه من تحت لحامات، فاثناء ما بتفكه وتيجي تشده ممكن يكون لحام ملحوم، وانت بتشد يروح قطع خط او خط لحام، خط من الخطوط اللي واصله في رجول المديول بتتخلع مع المديول وهو طالع، وبالتالي تضطر ان انت توصلها بكباري وتعمل لها كوبري علشان توصلها، وطبعا ده مش كويس في شغل الصيانه. انا دلوقتي انا بفك، انا بقطع المديول بايه؟ بالمقص. انا عندي مقص كبير، ممكن انت تشتغل بالقصافه لو عندك قصافه رفيعه بوزها طويل، ممكن ان انت تقص بيه المديول. انا كده هدخل المقص، اشوفه هدخل كده المقص تحت المديول وابدا اقص المديول. ودي احسن طريقه انك انت تطلع المديول وتفكه بسرعه، حتى كمان مش هياخد معاك وقت في الفك. ليه؟ لانك بعد ما هتفك المديول وتطلعه تقصه، هتبقى الاطراف دي سهله ان انت تسقطها بالمكوى، واقل مكوى ممكن تسقطها. انا كده قصيت الاطراف الرفيعه بالمقص، لان الاطراف التخينه دي ما تتقصش بالمقص طبعا، الاطراف الرفيعه دي تتقص بالمقص. بعد كده بميل المديول يمين وشمال يمين وشمال يمين وشمال يمين وشمال، خلاص المديول اتفك. شوف ما خدش في ايدي وقت في الفك بتاعه، فبالتالي دي احسن طريقه. بعدين البورده بتاعتي انا خلاص المديول ده انا مش عايزه، ده المديول ده بايظ، البورده بتاعتي ما اتاثرتش باي حاجه. تمام. انا دلوقتي بقى الاطراف دي بصوا هفكها كده، اسقطها بالمكوى بمنتهى البساطه من غير لا شفاط ولا اي حاجه. اهو بصوا اهو سقطت. الخط التاني زي ما انتم شايفين كده اهو، دي احسن طريقه يا جماعه تفك القطعه ديت، لان القطعه ديت اطرافها كتير، واثناء فكها الحراره بتتصرف في المديول، لان في مبرد فيه بيسحب الحراره، فبالتالي المكوى اي مكوى مهما كانت حاميه يعني سخنه جدا، فمش هتفك برضو الاطراف بمنتهى البساطه، هتتعبك جدا في الفك وتقعد تشفط والبورده تتاذي وممكن الخطوط تتاذي. لا كده احسن حل. دلوقتي انا كده بفك الخطوط اهو بصوا بمنتهى البساطه، ما خدش معانا وقت اهو. طبعا انا بعد كده هنجيب الشفاط وافك واشفط الازير دوت، او انا عندي مسدس الهواء اللي بسخن واروح نافخ الهواء فبيروح مطير الايه الازير ده. طبعا ادي الخطوط التانية هيت زي ما انتم شايفين. انا بقى دلوقتي هنضف، هحط المادة بتاعت الرجينة علشان اسقط الخطوط دي بسرعة وانضف البورد. انا كده
زي ما انتوا شايفين كده. بصوا انا كده دلوقتي فرغت الاطراف اهيت ونضفتها زي ما انتوا شايفين كده اهوت. مطرح الازير موجود فيه رايش ازير اهوت، لسه ما اتنضفتش البورده. ادي مطرح الشفاط الناحيه التانية هوريكم. بصوا الخطوط نظيفه، مفيش فيها اي حاجه اتأثرت، ولا حتى المكوى زادت عليها باللحام عملت هالة حوالينها، لا مفيش الكلام دوت. بصوا كل الخطوط نظيفة جدا جدا جدا. طبعا دي اثار الرجينة، مطرح ما انا حطيت رجينة عشان تسهل لي عملية الشفط الازير. بصوا الخطوط اهي. دلوقتي بقى انا هبدأ انضف. دلوقتي انا كمان هخلع الستة فوتو كابلر دول، وهوريكم ازاي نتخلع الستة فوتو كابلر دول. هجيب الرجينة اهي، شوفوا طبعا انا بقلب البورد على ظهرها، وبجيب الرجينة بحط على جميع اطراف الفوتو كابلر رجينة، جميع الاطراف. انا ما بفكش لسه دلوقتي، انا كده بحط الرجينة علشان خاطر ايه، ابدأ عملية الفك مع بعضها. تمام، انا كده بحط الرجينة اهي زي ما انتم شايفين على الاطراف واحدة واحدة. طبعا دول 6 فوتو كابلر برضو بايظين. انا كل اللي يهمني هو البوردة انها تطلع كويسة. تمام، واحدة واحدة كده مع بعض. طبعا كل خطوة في الخطوات بتاعت الفيديو دي مهمة جدا، وما ننساش ان انا بحاول ان بقدر الامكان ان انا اوريكم ازاي خطوة بخطوة نقدر نصلح البوردة دي من غير ما نأذيها، ونقدر نطلعها تاني كأنها ماستر، كأنها لسه ما اتعملش فيها شغل صيانة، او يعني هي اتصلحت بس مش باين عليها انها اتصلحت. ليه؟ لانك انت عملت شغلك بمنتهى الدقة، وعملت شغلك مظبوط، ما جرحتش في البوردة، ما اذيتش البوردة، طلعت حاجتك مظبوطة، مفيش اي مشكلة خالص. شوفوا بصوا الرجينة هتسيح كل اطراف الازير دي وتسقط اللحامات دي. بصوا بمنتهى البساطة. بعد كده هجيب مسدس الهواء اللي عندي او الشفاط، وابدا اشفط الاطراف ديت، واطلع منها الازير عشان افك الايسيهات دي اي سي. ادي شفاط الهواء، هبدا كده افك شفاط الهواء. هسخن طبعا، هسخن على الاطراف ديت عشان افك احرر الفوتو كابلرات دي. طبعا زي ما بنفك اي قطعة الكترونية او اي سي من بوردة، هنفك الايسات دي بمنتهى السهولة، هتطلع معانا ومفيش اي مشكلة خالص. دلوقتي احنا كده شفطنا على جميع اطراف الايسات في الشفاط والهواء، عشان نشيل بقى يعني الازير مطرح ما حطينا الرجينة. دلوقتي كده النقط كلها اتشفطت، اصبحت الايسات دلوقتي مش ملحومة، ولكن بس مجرد انها ثابتة مكانها. هنيجي بقى دلوقتي نقلب البوردة علشان خاطر نشيلها كده بايدينا بمنتهى البساطة، هتتشال معانا. تمام، هنبدأ كده نشدها. شوفوا تطلع بمنتهى البساطة. هنشد الاي سي التاني اهو، تالت، كل الايسات زي ما انتم شايفين كده خلاص اتحررت من البوردة، اصبح سهل الفك. دلوقتي بقى مطرح ما احنا فكنا، بصوا جميع النقط سليمة، مفيش فيها اي نقطة اتهتكت ولا نقطة باظت. دي اثار الريش بتاع الازير. هنبدأ دلوقتي ننظف البوردة علشان خاطر نبدأ نركب المديول الجديد ونركب معاه الفوتو كابلر مرة تانية. تمام، دلوقتي كده شايفين كده اهو الناحية التانية كل النقط نظيفة، مجرد بس تنظيف على البوردة عشان خاطر نركب الجديد. هننضف بقى البوردة كده. احنا بنستعمل مادة التنر في التنظيف. هنبدأ نرش التنر بتاعنا، متقلقوش من التنر جميل جدا للبوردة، التنر مفيد للبوردة، مفيش اي مشكلة في التنر
بننفخه او بنجففه مفيش اي مشكله، حتى لو منشفش بصوره كامله ما بيعملش اي ضرر على البورده، بس المهم ان احنا بننشفه برضه ما بنسيبوش. ولكن التنر عشان بيفك الرجينه، اثار الرجينه وريش الازير اللي ماسك، عشان نقدر ننضف البورده، عشان نقدر نركب القطعه الجديده على النظافه. النظافه مهمه جدا للبورده. طبعا لو في مطرح زيت، مطرح اي حاجه وساخه من اللي بتبقى في البورده، التنر ده بينضف ده كله. طبعا انا كده برش بالبخاخ بتاع التنر، برش التنر كويس جدا جدا، بغرق البورده تنر. وبعد كده بالفرشه ببدا امسح الاطراف بتاعتي كويس جدا زي ما انتم شايفين كده، هو جميع الاتجاهات، مسرح اللحام بتاعي اهو يمين وشمال، حتى في البورده كلها ما بسيبش جزء فيها ما بنضفوش، بنضف كله تمام. عشان لو في اي ازير او ريش ازير طار اثناء ما انا بفك وسايح ولزق في اي نقطه من النقط بتاعت البورده، ممكن يعمل لي شورت بين نقطتين، بوظ لي الشغل اللي انا عملته. وكذلك الناحيه التانيه. انا دلوقتي كده برش تنر كويس جدا. بعد ما رشيت التنر انضف بالفرشه كويس جدا جدا. خلي بالكم النقط دي مهمه، وانا قلت ان تابعوا الفيديو للاخر علشان كل نقطه في الفيديو، كل حته في الفيديو مهمه جدا، علشان تضمن ان انت تطلع شغلك مظبوط من اول مره. كده بالفرشه كده كويس جدا جدا. هنبدا بقى كده ننفخ بالهواء. هتشوفوا بقى البورده بعد ما تطلع هتبقى شكلها عامل ازاي. انا كده بنفخ التنر من البورده. طبعا لما بنفخ التنر بيطلع معاه الوساخه بتاعته، يعني المطرح الوساخه اللي انا وريش الازير والحاجات اللي هي علقه في البورده، كل ده بيتنطر مع الهواء تمام. طبعا لو ما عنديش مسدس هواء، مسدس ضغط هواء، هتعمل ايه؟ يبقى البلور ده بيتباع عادي رخيص جدا، ممكن تشتري لك بلور وتشتغل بيه. البلور الهواء بتاعه شديد برضو، هيقوم بنفس عمل مسدس الهواء. كده انا زي ما انتم شايفين كده بنفخ بالهواء كويس جدا جدا. بنشف التنر طبعا ناحيتين، لان البورده لازم انا حطيت فوق وتحت التنر، لازم انشفهم كويس. طبعا ده الشغل بتاع صيانه المديول. نفس البورده دي بنفس الكنترول هتلاقوا في فيديو تاني على القناه موجود، طريقه شرح صيانه اصلاح الباور سبلاي بتاع البورده دي. طبعا طريقه اصلاح الباور سبلاي بالشرح تفصيل خطوه بخطوه، مش ما نسيتش ولا خطوه، عشان تقدروا تصلحوه برضو بمنتهى البساطه. كده انا كل النقط بتاعتي اهي نطفت. بصوا ماستر كأن ما تركبش فيها ايسات قبل كده، نظيفة جدا، لحامات فوق وتحت نظيفة، جميع النقط بتاعتي سليمة. دلوقتي انا لو اديتها بنطة لحام على المديول الجديد او الفوتوكابلر، مجرد ما هنزل الازير هيلحم على طول، وهيلحم بمنتهى النظافة. بص الناحية التانية نظيفة جدا. كده اصبح شغلي مظبوط تمام. كده بقى هنبدأ الخطوة الجاية، ان احنا هنجيب المديول ونبدأ نركبه. طبعا انا بستعمل ايه؟ ادي الاي سي بتاع الفوتوكابلر اللي هو ايه 4500 ورقم 6. ده شريط بيجي، انا هاخد 6 ايسيهات منه تمام عشان اركبه. وده المديول بيجي كده مقفول بكيسه. ده تمنه حوالي 47 دولار بالمصري، معرفش قد ايه، بس هو تقريبا يعني حصل حوالي 750 او 800 جنيه. ده رقمه BM 20 CSG 060 تمام، شركة مستوبيشي، وده مديول ياباني. وده A 4506 اي سي الفوتوكابلر اللي هنركبه في البورد. طبعا احنا اول حاجة هنركبها هو اي سي الفوتوكابلر، وبعدين هنركب المديول. ليه هنركب الفوتوكابلر الاول؟ عشان الفوتوكابلر ده بيركب من فوق ونبقى شايفين
التوصيلات واحنا بنلحمها من تحت. تمام. بعد كده المديول بيركب من تحت فبيغطي على اطراف الفوتوكابلر، فلازم الفوتوكابلر يركب الاول. فاحنا بقى هنركب بقى دلوقتي الفوتوكابلر. احنا كده ركبنا الفوتوكابلر اهوت، لحمناه كويس جدا. فاضل بقى ايه؟ فاضل المديول. المديول لسه ما لحمناهوش، احنا ركبنا المديول لكن لسه ما اتلحمش. ليه؟ لان المديول دوت لازم يكون مساوي للأنطار البريدج المربعة اللي انتوا شايفينها دي. الاتنين لازم يكونوا في سوى واحد، مفيش حاجة اعلى من حاجة. ليه؟ لان اثناء ما هاجي اركب البوردة في البادي لازم المبرد ده يلامس البادي. يلامس البادي مع ايه؟ مع سوى انطرة البريدج. تمام. فانا هظبط دلوقتي المديول بحيث انه هو يبقى مساوي. ليه؟ شوفوا هو نازل عن انطرة البريدج، هو اقل منها شوية لتحت. فانا دلوقتي هظبط المديول دوت. ليه؟ العملية دي مهمة جدا علشان خاطر اثناء ما انا هشغل البوردة الموتور هيشتغل، المديول ده بيسخن قوي فلازم تبريد، ولو ما اتبردش هيضرب، وده تمنه $40 $48 $47، فتمنه غالي. دلوقتي انا كده هثبت بايدي زي ما انتم شايفين كده بصباعي، هدوس على انطرة البريدج من هنا عشان اثبتها على المكتب، وبعد كده ادوس باطراف صوابعي الاتنين الناحيتين على المديول بحيث ان انا اسقطه، بحيث انه يبقى بسوى انطرة البريدج. وبعدين هبدأ الحم الاطراف من اول طرف من هنا اليمين والناحية التانية الطرف اليمين، وبعدين اظبط الجنب التاني والحم اول طرف من الشمال والناحية التانية من الشمال. وبعد ما اظبط المديول بتاعي كويس جدا من 4 اتجاهات، شوفوا بقى دلوقتي اهو بقى بسوى انطرة البريدج. بصوا اهو اصبح الاتنين في سوى واحد، بحيث ان انا لو حطيت الاتنين على على البادي الاقيهم الاتنين في سوى واحد، عشان الاتنين دول ده هيتربط بمسامير، ولازم الاتنين يكونوا في مستوى واحد زي ما انتم شايفين كده اهوت اهو، من الناحيه دي ومن الناحيه دي. ده مهم جدا يا جماعه، لان ده لو ما اتربطش معناها ان انت بتعرض المديول انه يضرب تاني، لان ده بيسخن قوي مع الشغل الكتير، بيسخن جدا. لكن لو انت ربطته بتضمن ان شغلك يطلع مظبوط وما يرجعلكش تاني. يبقى انت كده بتضمن شغلك انه يطلع مظبوط وما يرجعلكش تاني. شوفوا انا هنا لاحم في كام طرف كده، انا لاحمهم عشان اظبط بيهم زوايا المديول من جميع الجهات، وانا لسه ملحمتش بقيه الاطراف. بعد كده بقى انا هلحم الاطراف اهيت كلها علشان خاطر ايه؟ كله يبقى ملحوم. تمام. وبعد كده ننظف الشغل اللحام بتاعنا دوت، مطرح ريش الازيل برضو، مطرح الرجينه، علشان لما نيجي نركبها في الكنترول بوكس نركبها وتطلع مظبوطه. تمام. لاحظوا معايا انا قلت لكم ان كل خطوه في الفيديو مهمه جدا، لازم تتابعوها عشان اي نقطه او اي خطوه هتنسوها مش هتوصلكم الا ان تخسروا الشغل اللي انتوا عملتوه. تمام. بصوا بقى انا كده لحمت كل الاطراف اهيت من ناحيتين، الجنب التاني زي ما انتم شايفين كده كل الاطراف اتلحمت كويس جدا. بصوا من الجنب ده كمان الاطراف اهي اتلحمت، الازير نزل فيها سقط عليها من تحت، يعني بلحم البورده فيها خطوط من فوق وخطوط من تحت، فلازم الازير بتاعي ينزل يلحم من فوق وينزل يلحم من تحت. تمام. بصوا مستوى المديول مع مستوى انطرة البريدج، يبقى كده كل شغلي مظبوط. تمام. زي ما انتم شايفين كده هو هنا بقى فاضلش غير ايه؟ الفيوز اللي ضرب لان المديول كان عامل شورت. انا دلوقتي هركب فيوز تاني. الفيوز دوت 15 امبير يا جماعه، الفيوز ده 15 امبير والبورده مكتوب عليها 15 امبير عشان تكونوا عارفين. دلوقتي كده ادي الثلاث نقط اهمت بتوع الموتور، اللي هم ايه؟ اللي هم بيخرجوا لي الموتور 3 فاز، اللي انا هركب عليهم الموتور لما اركب البورده. دلوقتي هجيب الافوميتر علشان اقيسهم، عشان انا في الاول لما كانت البورده بايظه كان ال3 نقط دول بيقيسوا مع بعض، وانا قلت ان ال3 نقط دول مفيش بينهم اي قياس خالص. ال3 نقط دول مفيش اي قياس نهائي
على وضع ايه؟ على وضع الديود. انا كده بصوا على وضع الديود اهو. الافوميتر بتاعي 0 ال، بصوا زي ما هو 0 ال، مفيش اي قياس. اي قياس هيديني اي رقم على الافوميتر، معناها ان المديول فيه مشكله. نبدا كده اقيس الطرف التاني اهو، شوف كده 0 ال، مفيش اي قياس، معنى كده ان المديول سليم 100%. طبعا المديول ده جديد، انا بعمل كده ليه؟ انا بعمل كده علشان اوريكم ان المديول الجديد ما بيقيس، علشان احنا قبل كده قسنا المديول البايظ وكان بيدينا قياس. تمام اهو، بصوا حط كده الافوميتر اطرافه، بصوا مفيش اي قياس. الثلاث اطراف دول في اي اتجاه، يمين شمال، بنبدلهم مع احمر مع ازرق، ازرق مع ابيض، ابيض مع احمر، في اليمين وفي الشمال من الافوميتر، عكس وعكاس، مفيش اي قياس. تمام كده المديول بتاعي سليم 100%. اصبح كده البورده زي ما انتم شايفين ماستر، الايسات ركبت، كل حاجه رجعت كانها ما تعملش فيها اي شغل صيانه. تمام، ابدا بقى كده انا اركبها في الكنترول وانا مطمن ان شغلي مظبوط، وان انا هجرب الكنترول هيشتغل معايا من اول مره. تمام، هنبدا بقى نركب كده البورده. طبعا احنا خلعنا خلاص المديول القديم ده اللي بايظ، وغيرنا كمان زي ما وريتكم كده الفوتو كابلر. دلوقتي بقى كده هنبدا نقفل البورده، نركبها في البادي علشان نجربها على المكن او نجربها على الموتور التست. يا ريت تشتركوا في القناه وتدعموا زر الجرس عشان يوصلكم كل الفيديوهات الجديده. وانا برحب بيكم في اي وقت، واي استفسار عن اي شيء اكتبوا لي في التعليقات وانا برد عليكم على طول. هنبدا دلوقتي بقى ننتقل عشان نركب البورده في البادي ونقفلها ونجربها. ادي الموتور بتاعنا اشتغل اهو، كده الكنترول بتاعنا شغال تمام، ظبط، الموتور اشتغل، باور اشتغل. تمام طيب تمام، احنا كده خلصنا الكنترول وجربناه مظبوط 10/10. هنفك الكهرباء بتاعتنا عشان نروح نركبه في المكنه. وصلنا كده لاخر الفيديو، اشكركم جدا والى اللقاء في فيديو اخر، واتمنى تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل الفيديوهات الجديده. السلام عليكم.